Ladies and gentlemen, mesdemoiselles, mesdames et messieurs, سيداتي أوانسي، سادتي، حضرات القرليط، مرحبا بكم و bienvenue soyez les bienvenus في أول فيديو بالدارجة. دونك لا فيديو هذه بالدارجة بصحة راهي مخصصة ولا ديستيني لإخواننا القرليط صح. دونك إلا كان انت راك نقولوا ولا انت الاخت راك قليط، راك من البهايم، راك دابه ولا راك هايشه ولا حمار، لا فيديو هذه راهي ليك اخي المستمع ولا اخي المتفرج. دونك اخي الا كان انت ماشي قليط ولا ماشي بهيمه ولا نورمالمون لا فيديو هذه ماشي ليك صح. ابار الا باغي تفرجها بار كوريوزيتي مرحبا بك، ما كاينش مشكل بصح. كي راني نهضر كيما هاك، الا كان نقول باللي فيديو هاد ديستيني للقليط، انا بانت لي باللي الله اعلم ابار لي كوريو غادي نلقى زيرو فيو. جو بونس اسكو فو بونسي باللي القليط بور لوي غادي يقول باه تيان سا طون بيان شوي قليط بون غادي نتفرج هاد لا فيديو. جو كخوا با، باسكو للاسف الشديد القليط حسب روحه ماشي قليط صح. دونك جو فوز انفيت ا تفرجوا هاد لا فيديو كوم ميم الا نتوما ماشي قلاليط، وغادي في رحبه اونصومبل نحاولوا باش نعرفوا ما هو قليط صح. بيان سور تعريف القليط بالنسبه لي انا صدير غادي نعرفه على حسب الفهم تاعي، ماشي على كاين بزاف ناس يقولوا باللي قليط حاجه واحده اخرى صح. الاولى بغيت نفرق ما بين القليط ياك كما يقولوا والعروبي. خاصنا نفهموا باللي القليط والعروبي ماشي كاع كيف وماشي زعما نقولوا العروبيه ماشي كاع قليط واللي قليط اوبليغاتوار مع عروبي، لا العروبي حاجه وقليط حاجه صح. باش تفهموا باللي العروبي حاجه هكا سيدي ماشي حاجه مليحه ولا ماشي مليحه، سي انسان يسكن في الريف وصاي راك فاهم. عروبي انا بالنسبه ليا ما يسكنش في لافيل، هذا هو العروبي بصح ماهيش حاجه مليحه ولا حاجه ماشي مليحه، زعما كل واحد والاخر بلوطو ميم حاجه مليحه جو ديري. العربيه جو بونس باسكو هما عايشين نقولوا في الريف سي بلو سان صح. اش هو القليط دروك صح، باسكو كاين بزاف قليط صح. بالك جده السادس ولا من مش عارف لي بروميي زوم هو ساكن سونتر فيل تاع وهران باغ اكزومبل، بور لوي هو ماشي قليط، والقليط اللي ما يسكنش في وهران ولا اللي مسكن مش عارف وين. هذه زعما سورتو الوهران شامبيون فيها هذه بصح تقدر تقول بالك كاين دي زاجيرو ثاني يخموها كل بون ما يهمش، ما غاديش ندخلوا في التفاصيل. اللي بغيت نقولها سي كو انا بالنسبه لي تعريف القليط صح هو اي انسان عنده كومبورتمون ياك ولا تصرف غير مدني، تصرف ماشي مليح، هذا ما كان. باغ اكزومبل ديجا نروحو حاجه بلو سامبل ولا حاجه بلو ماشي بلو سامبل بلو ايفيدونت. باغ اكزومبل واحد يخون انا بور موا قليط باسكو ماشي قادر على شقاه باش يخدم ويجيب دراهم باغ اكزومبل، هذه مثال صح. بصح كاين اللي ماشي خيان بصح قليط. انا كي نشوف واحد زعما باغ اكزومبل يقيس شكاره، يقيس زعما نقولوا كان في جاردان وخلى شكاره كيما هكا، انا عندي ماشي لا قليط، عندي هاشه ودابه وحلاس كيما يقولوا حنا. تمشى موراه بور البلوطو ياك راكب البلوطو موراه تشوف يد خرجت قاصت شكاره ولا قاصت قرعه ولا ماشي عارف ولا. انا بور هادو هما الحمير القليط. و تاني دوك باغي نهضروا تاني شويه على الحراك سون ترو فير دو بوليتيك. دونك انا بور موا القليط اللي مسخ سيتادير يقيس شكاره برا، يقيس ميم تقيس شكاره سيتادير امبالاج تاع حلوى اللي تحب الحلوى، وهذاك لومبال الكعه تاع الحلوى قسته
في الارض انت قليط. انا بور موا هكا. هذه وحده. التعريف الاول ماشي تعريف القليط هذا نيسيسيرمون تنجم تكون قليط بلا ما دير هكا. قليط بدي كومبورتمون واحد اخرين ثاني تاع قليط، تاع دابات حمير هوايش، ماشي بني ادم على كل حال. كيما في الصوقه باغ اكزومبل، لي زيكزومبل كاين بزاف زعما ما غاديش ما نجمش بانت لي كنا نديروا عليها سوجي تاع 4 سوايع وما غاديش نهضروا. انا بور موا القليط اللي خالف قانون المرور كال كي سوا صاي ما تماركيش ستوب عند ستوب انت قليط. راك فاهم خاطش علاه هادو الصوالح دايرينهم لاميري ودايرينهم ولا مش عارف. سي سا سوزونطون بلي حنا بني ادم زعما نخمو اوني ايفولوي اوني سيفيليزي. ما تتبعش ما تحبش في فروج انت قليط. تحرق لا فيل كيما هذيك تاع كي تكون اون فيل هكا كاع. حنا كاع نقارعو هكا دايرين لاشين ماشي لاشين هذه تاني كاينه في لاشين تاني تاع الحوانيت دايرين اون شان تاع الواطا هكا سيركيلاسيون وكاينين فواحد اخرى اللي يجوا منها الاخرين كاين هذوك اللي يحرقوا لاشين الاخر هذوك ماشي لا قليط هذوك سي بير كو انا بور موا مش عارف انا كاع كي عايشين هذو سي بير كو ميرد زعما سمحولي على كل حال. je suis obligé d'être agressif et incisif dans mes propos parce que هادو تقول لهم اخي منا الاخر ما يفهموش باسكو je suis obligé de dire ce que je pense بلي هما حمير خير منهم باسكو حمار امور ما عندهاش عقل. بون اش كنا نقولوا كاين هادو بور دير ثاني القريط سا ريان افوار مع وين يسكن. ما يهمنيش انايا ما يهمنيش مين جا انا يهمني كومبورتمون تاعه. انا عندي واحد البارح جا يسكن في وهران ولا مش عارف اونفيل يخدم وما يديش صوالح على الاخر خير من هذاك اللي اصلا مش عارف كاع شكون ولا ويدير دي كومبورتمون ابجكت كيما يقولوا. الزوجه القليط سا ريان افوار مع النيفو دانستركسيون باللي القرايه واصل زعما نقولوا انت دكتور ولا انت عندك ديبلوم تاع ما باليش ولا. بون سي فري كو لي جو قارين يا موان دو قليط فيهم بارابور لمشي قارين بصح ماشي سي با اون ريغل صح. دوك تا كي تروح تقهوى في قهوه تاع سبيطار وقهوه ماشي تاع سبيطار تاع المرضى قهوه تاع لي زومبلوي سا فو دير 80% فيهم طب كاع باك بلس 7 والاخرين سيغتينمون سي دي زانفيرمي تما مينيموم عندهم الباك. من تجي تشري قهوه يتلايمو كاع هكا كي الحمير دابات وكباش ما يديروش لاشين نورمال. انا بور مو هادو ثاني هادو اللي يديروا لي كومبورتمون ماشي ملاح ماشي قارين خير منهم باسكو علاه الحمار هو الاول هو خير منهم كاع صح. دوزيام اللي خير منهم شويه اللي ماشي قاريين ويديروا هكا باسكو ماشي قاريين مساكين بصح اللي قاريين ويديروا هكا سي سا توشي لو ماشي لو فون زعما في النيجاتيف صح. حمير ودابات وهوايش والله كما يقولوا والعياذ بالله شو اوبليجي دير صح. صح اكزومبل تاع غير الخطره كونسير تاع الجيريين في الميريديان ياك انا دوك شاري سبحان الله شاري تيكي تاع في اي بي باش تشوف نيشان دوك يصدموا من هيه. بون الحمير ثاني هما لي زورغانيزاتور باش نقولها لو بروميير حمير والدابات والهوايش حاشا شي وحدين شي سيغتان زاجون شوم يديروا دي زيفور مساكين وحدهم بصح الحمير تاع لي زورغانيزاتور ما نظموش غايه بصح هذوك ثاني هوايش بني ادم سبحان الله طون بني ادم هوايش ديجا سا بوز بروبليم ما عرفش وين نحطهم. يدخلوا يوقفوا عندك وما يخلوكش تشوف الشونتور وطالعين فوق الفوتوي تاع الاوديتوريوم تاع ميريديان طالع هكا كراعه فوق زعما لطيف فريمون. دوك نتوما راكم دايرين حراك ومنو وقلعوهم يتنحاو كاع كاين بزاف قالوها كومونسي با فو شونجي فو ميم نتوما بدلوا روحكم بعد قولوا الحراك. بصح انا مانيش كونتر الحراك ولا ما ديروش حراك ولا شوي بور 1000% بصح هي الحمير ياك راكم باغيين شونجمون يندير بالخوف ولا يندير نيشان بدوا برواحكم باسكو علاه كنتو ما جيتو مسقمين وبني ادم وتسهلوا زعما واحد يقيمكم ميم لي طاي لي بوري لي كومبورتمون تاعكم لا في دو كوتيديان تاعنا يكون مليح راكم فاهمين. هذه هي باش الشعب سي الشعب تاع الجيري كاع ماشي غايه على بالكم ماشي غايه ومشي زعما غادي تقولوا لي زعما انت ثاني الجيريان انا شويه الجيريان واه بصح زعما جو مو لاف لي ميم الكومبورتمون تاعكم ما نكتبش عليك بيان سور انا ما رانيش بارفي بالك عندي سيغتان كومبورتمون ما تحسيش
واللي باغي يكوريجيني مرحبا بيان سور، باسكو القريت الثاني اللي ما يقبلش لي رومارك. دوك انا راني كي راني نقول لي كومبورتمون جو سوي سور بلي هادوك صوالح ماشي ملاح اللي راني روماركيهم في الاخرين. هeureusement انا جو في مون بوسيبل باش ما نديرهمش، دايور ما نديرهمش ياك. بوتيتر كو كاين دي كومبورتمون عندي ما رانيش عابي بهم، مرحبا اللي يبغي يدير رومارك يديرها بيان سور. بصح زعما سيتي الجيري كاع ماشي شعب، ما نكذبش عليكم والله. و اش بغي نقول لكم، سقموا رواحكم وصاي، هذه هي، سقموا رواحكم حاشا اللي ما يسالش والله هذا. دونك هذه هي. دوك راكم باغيين الجيري تبدا تسقم ياك، ما تقولوش تقيسوا الكواعط وشكاير، حبسوا شكاير ما تشروش شكاير، سوقوا نيشان، سوق نيشان، تبع القانون نورمال على رب العالي. تحركش ما تحركش رون بوين هذيك تاع رون بوين، ما ديش رون بوين دور، مش عارف انايا ما فهمتش انا من جا هذا الريزونمون. ديجا يا با دو ريزونمون، يا با دو ريزونمون كيما تاكوش ريزونمون صافي دير هذاك البنادم سوا ديزون هايشه، بصح الهايشه خير منه باسكو الهايشه ما عندهاش كاباسيتي باش تتخمم. هذه هي فوالا. دونك سي ان كلاش كو اللي ما نجمتش ما نديرهش. خرجت من الموضوع تاعي ابيتويل تاع لي كوميكس وتاع تاع لي شوبيز اكسيتيرا لا كولتور اكسيتيرا، شوي اوبليجي نهضر عليه. فوالا هذه، وان شاء الله جيسبر لو ميساج وصل باذن الله. ميرسي.